ما ترونه الآن، كلوا شوية صريحين، اليوم ندخل إن شاء الله تعالى في الموضوع. ما ترونه الآن من فرح الناس بهذه الطريقة فقط لمرور الفريق الوطني لكرة القدم لدور 16، هذا أكبر دليل على أن المستوى الكروي ديالنا مازال صغير. فهنا يعني مثلا نقول دولة أهلال دور 16 من الدول اللي كرويا عندها تاريخ. الناس فرحات، ماشي ما فرحاتش، والله فرحات الناس في دور 16 لأن باش تغلب على 3 ديال الفروق معك المجموعة وقبل منها باش يدوز مثلا مع مسيرة التأهيلات وكذا، نضرب بزاف الناس فرحات، لكن ماشي هذا الفرح اللي فرحانين. أنا طبعا كما كنحل واحد العدد كبير فيكم باش يقول لكم، واحد العدد كبير فيكم كان باقي ما ولاش مشروع عند والديه ملي تأهل المغرب أول مرة 1986 للدور 16. وفرحنا نفس الفرحة هذه، وخرجوا الناس وكذا إلى آخره، ووقع الذي وقع تقسم مع ألبانيا أشهر إضافية واحد زيادة. فهمنا؟ لكن أشهر بعد الحمد لله هذه كتعاود هذه 41 سنة، الحمد لله كنا فريق شاب ومزيان، وإن شاء الله تعالى غنلعبوا أدوار طلائعية فيما بعد. راه ملي غادي تسارى، وهذا أنا كنتكلم عليه من باب الجانب الثقافي ليس من باب الجانب الكروي، باب الجانب الثقافي. الثقافة في الدول المتخلفة ما كيسموها بشكل طيب وزوين وحلو لمن يعطي، كيقول لك الدول في طور النمو أو الدول النامية، يعني الدول المتخلفة ما كتلقاش عندها ذاك الإتقان والإحسان لدرجة الذهاب في المشروع إلى غايته ونهايته. هذوك الدول الأخرى اللي فرحوا مثلا الناس ديالها فرحوا أنهم دازوا الدور 16 لكن عينيهم على المقابلة النهائية والفوز بالكأس. على اعتبار شي كله راه له، راه ما كنناقش ماشي راه كله غير له. لكن كنقول على الجانب الثقافي في المسألة. أنا لا أستكثر الفرح على أحد. ما ترونه الآن من فرح الناس بهذه الطريقة والمنبهات ديال السيارات والكلاكسونات والهوات وكذا، هذا راه ليس في حقيقة الأمر فرح بذلك التأهل، إنما هي ردة فعل من بعد واحد ضربات كثيرة تلقاها المجتمع من جراء مجموعة من الأزمات. آخرها أزمة الغلاء الأسعار، هذا آخرها ماشي أولها. آخرها أزمة الغلاء الأسعار. فالناس هادشي يلقاو واحد شوية الأكسجين، أخيرا شي حاجة شي شوية كتفرح، واخا اللعب واخا هادوك الدراري هما اللي لاعبين وهما اللي غيفوشوا البريمات واخا، المهم شي حاجة فيها راية وفيها حنا ودرنا إنجاز وحنا نفرحوا. طبعا دخل فيه الجانب الإعلامي بشكل قوي جدا، لأن عندنا شباب اللي فازوا ورفعوا الراية ديال البلاد في مجالات تستحق التنويه، إما في المجال العلمي، إما في المجال يعني العلوم التجريبية، إما في مجال القراءة، إما في مجال الاختراعات، إما في المجال ديال القرآن الكريم الذي صار بشكل يعني تقريبا يكاد يكون عاديا أن يفوز المغاربة ذكورا وإناثا بالجوائز العالمية في القرآن الكريم تحبيرا وتجويدا وترتيلا وحفظا. لكن هذا لا يسلط عليه الإعلام. يعني الآن فرق ما بين أنك تدوز دور 16 كأس العالم كرة القدم وما بين أنك تفوز بالجائزة الأولى في المسابقة العالمية للقرآن الكريم قدام 172 دولة، قدام 72 دولة. فرق أنك تكون لعبتي وتنافسي مع 3 الفرق في المجموعة ديالك، إذا ما كتنافسش مع 32 فرقة، كتنافس مع 3 الفرق في المجموعة ديالك، وكتنافس مع فرقة في الثمن في الويتيان، وكتنافس مع فرقة في الربع، فرقة في النصف وفرقة في النهائي. هادشي لو وصلتي حتى للآخر. وضرب معايا العدد ديال عندك الثمن والربع النصف النهائي 4 و3 الفروق يعني 7 الفروق اللي لعبتي معاهم. لكن ملي كتكون دوزتي الجائزة العالمية ديال القرآن الكريم وقدامك اللجنة، أنت راك تنافستي مع جميع الممثلين ديال 72 دولة. وشتان بين الإنجازات. لكن شنو هو اللي خلى هذه المسألة؟ كثرة الضربات والأزمات التي تلقاها الناس مع ما يتم شحن الناس به إعلاميا، بل أكثر من هذا تم شحن الناس من الجهة الرسمية. ما عرفتش علاش كان عندكم كور اليوم في العشية؟ لا رسميا كان عندكم كور ولا كان عندكم سنة؟ شكون اللي كان قاري هذه العشية؟ رسميا كان عنده كور هذه العشية. واش هما كانوا ساكنين ما كانوا قاري؟ طيب واش قالوا لكم راه ممكن انكم تمشيو تفضل؟ لا الصراحه كاين اللي قالوا، كاين اللي ما قالوا لهم والو، عارفين هما غير، وكاين اللي خرجت سيركولار رسميه يقولوا الدراري انه اليوم راه غادي تسالي القرايه مع 3. فهنا
انا كنقول لك ما يتم شحن الناس به، وفي نفس الوقت الناس تتعطش لواحد الانجاز، واحد الحاجه كيبان لها المتنفس اللي كاين هو هذا. لذلك ملي تشوفوا الناس فرحانين وناشطين بلا ما يخرج لنا شي واحد فيه بزاف ديال القفوز، يعني لا اقول هذا ضغطا لمشاعر الجماهير نهائيا. اخر حاجه كتهمني هي مشاعر الجماهير. انا عارف الجماهير اليوم تهزت الى اعلى عليين، غدا تضغط الى اسفل سافلين، غير لا قلت لها شي حاجه ما عجباني. هو غتلقى واحد الفيديو فيه تسالى كنهضر فيه على قضيه ديال قله المروه ديال العيالات اللي ولاو مجمعين في القهاوي يتفرجوا في الماتش. وكاع دوك العيالات اللي كانوا استاذ ياسين تبارك الله عليك وكذا الى اخره، اللي ما غتعجبهاش هضرتي غتربخك اسفل سافلين. وما تيهمش، راه المشكل ما كاينش، الحق يعلو ولا يعلو. كانت المراه اللي كيقول على راسها مراه ما كتخشاش وسط رجال القهوه. فينا حسنات هضر. نطوروا نقصروا، حنا عندنا مرجعيه سميتها الشرع ديال سيدي ربي. شرع سيدي ربي الحق، وماذا بعد الحق الا الضلال. اما المراه هازه راسها من هنا بوحدها لا محرم ولا يحزنون، وغادا عن سيدي مباشر. هنا نرى عندنا خلل في الميازن كلها الشرطه. ومع ذلك كنقول لك ما يخرجنا شي واحد راسه مربع يقول لنا لا عباد الله ما تفرح. انا لا استكثر على الناس فرحهم، علاش؟ لانني اعلم يقينا ان تعبير الناس عن هذا الفرح الان راه ليس متعلقا بالضروره رقم واحد متعلقا بالكره. الموضوع اكبر من هذا واعمق بكثير جدا. لكن يا ليت قوم يعلمون. لكن دابا قبل وقت العباد خارج الناشطه وفرحانه، ما تجيش انت وتكشف في عينها وتقول لهم لا سميتو وهذا الشيء غير اللهو والهضره الخاويه الى اخره. ماشي دابا. وقت الكلام العلمي والتفصيل العلمي في مجموعه من الظواهر ليس الان. الناس ناشطه، ولقيت اللي كتقول الجماهير تفور بجهه العاطفه، من السفه ان تخاطبها بمنطق العقل والحكمه. لن يستمع اليك احد، بل سيسفه كلامك حتى ولو كان كلامك منطقيا واقعيا. اذا دابا عباد الله ناشطه فرحانه، اذا نقول لعباد الله الفرح ديالك ما يخليكش ما يدفعكش انك ديري شي حاجه اللي هي منكر. ماشي حيت انت فرحانه وناشطه حيت الماتش، فرحانه ناشطه ديري طاجين في داركم وعيطي لاصحاباتك. اما حيت فرحانه حيت الماتش عيطي لاصحاباتك وتجمعوا في الطوموبيل وتهبطوا تخلطوا لينا انتم مع الزعانكيه بالزنقه وتوليو سميتو كذا وجاي داخله داركم حتى تجي الصباح حكا لنا وداك التصاور كله محطه في الانستغرام الى اخره. هذا ليس من الفرح بشيء. هذه قله الحياه وقله الكلام. داري خارجين فرحانين وكذا الى اخره. ايوه ولكن انت تجي توقف تسد واحد الطريق في الوقت اللي انت فرحان بالماتش. راه كاين واحد الاسره ما فيقاش الماتش من النعاس، عندها دري يكاد يموت وجايه سيارات الاسعاف وخصها تمشي تعتق هذاك الوليد. الماتش ديالك انت والدنيا كلها ما كتساويش لحظه اللي غادي يفيق فيها هذاك الوليد حي وربما يقدر يمشي فيها ميت. ملي كنوضوا على قضيه الفرحه ما كاينش اشكال، هي فرح الناس، غير وعاوتاني لا تطغينا الفرحه فتخرجنا عن دائره الحد الادنى من العقل. فرح ما كاينش اشكال، كاع ما مشكل. ما انا نعرف انا احسن الدوله قالت لك فرح وزاره الدوله قالت لك فرح، نقول لا انا اعرف احسن من الحكومه. فهمنا. ولكن عاوتاني راه سيدي ربي اللي قال لنا قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون، هو نفسه سيدي ربي على لسان قوم قالوا لي لا تفرح ان الله لا يحب الفرحين. الفرق بين الفرحه الاولى والثانيه هذا فرح مشروع وهذا فرح ممنوع. علاش ممنوع؟ لانه اخرج صاحبه من دائره الطاعه او على الاقل من دائره المباح الى دائره المعصيه. فاي فرح يخرج صاحبه من دائره الطاعه او المباح الى دائره المعصيه فهذا فرح ممنوع داخل تحت قول الله عز وجل لا تفرح ان الله لا يحب الفرحين، اي هذا النوع من الفرح. واي فرح يحمل صاحبه على ما هو مباح على الاقل او على ما هو طاعه، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.